شكرا سيدي الرئيس الأول. سيدي الرئيس الأول، السيد المحترم رئيس الودادية الحسنية للقضاة، السادة الأفاضل، رؤساء المحاكم الاستئناف بكل من عسفين ومراكش، ورؤساء المحاكم الابتدائية والوكلاء العامين، وعفوا قبل كل هذا السيد الرئيس الأول والوكيل العام لدى محكمة الاستئناف التجارية، السادة الزملاء المحترمين المحامين بهيئة مراكش الذين يحضرون معنا هذا اللقاء العلمي، الإخوة ممثلي ما يسمى بالسلطة الرابعة التي نتمنى أيضا أن تكون بدورها سلطة مستقلة ومهنية، وهي سلطة الإعلام. وقبل ذلك الأخ السيد رئيس الماستر للعقار بكلية الحقوق بمراكش الأخ جمال العيني، وأبناء طلبة هذا الماستر وطلبة كلية الحقوق أيضا، السادة الأفاضل الحضور الكرام، اسمحوا لي أن أقول كلمة بهذه المناسبة، كلمة متواضعة مساهمة مني في هذا اللقاء العلمي. بداية لا بد لي من باب الاعتراف بالفضل لأهله أن أوجه من هذا المنبر تحية إجلال وإكبار للودادية الحسنية للقضاة رئيسا وأعضاء لما يبذلونه من جهد في الانفتاح والارتباط بكافة الهيئات العلمية والفعاليات القانونية من أجل النهوض بالعدالة وترسيخ قيمها العليا. فأما الإجلال فموصول من خلالكم للسلطة القضائية كلها المستقلة والنزيهة التي تعتبر المؤسسة الضامنة للنمو والاستقرار. وكما ورد في الخطاب الملكي بمناسبة ذكرى 56 لثورة الملكي والشعب يوم 20 غشت 2009، فقرة من الخطاب الملكي: وإننا نعتبر القضاء عمادا لما نحرص عليه من مساواة المواطنين أمام القانون، وملاذا للإنصاف الموطد للاستقرار الاجتماعي، بل إن قوة شرعية الدولة نفسها وحرمة مؤسساتها من قوة العدل الذي هو أساس الملك. انتهى الخطاب الملكي. وأما الإكبار فلأن تحقيق العدالة والإنصاف بين الناس أصبح فخرا للأمم، واعتبارا لهذه الأهمية فإن العرب بالرغم من إيمانهم بالرسالة المحمدية السبعة فإنهم لم يعترفوا لنبيها بسلطة القضاء إلا مؤخرا. يقول تعالى: فلا وربك لا يؤمنون بك حتى يحكموك فيما شجر بينهم. صدق الله العظيم. والشكر موصول لمصدر توثيق العقار بمراكش في شخص الأخ الأستاذ جمال العيني الذي قدم الكثير من أجل إنجاح هذه الندوة. ومن باب الاعتراف بالفضل لأهله أشيد في نفس الوقت بإخواني أعضاء اللجنة العلمية لمجلتنا المناظرة سلسلة الاجتهاد القضائي، وعلى رأسها الأستاذ حسن فتوخ، لما بذلوه جميعا من أجل إنجاح هذا اللقاء العلمي المتميز الذي يجمع بين نخبة المثقفين والباحثين والممارسين في حقل العدالة. ولا يخفى على الجميع إيجابية هذا اللقاء العلمي الذي ينعقد في مرحلة دقيقة بين الحقوقيين والباحثين في الشأن القضائي لمناقشة أهمية التكوين
في منظومة الإصلاح، وذلك بالنظر للتحولات التي يعرفها المجتمع الدولي، وتفرض لزاما على القاضي والمحامي والباحث وباقي مكونات أسرة العدالة مصايرة تلك المتغيرات والمستجدات، حتى يكون كل واحد من موقعه مؤهلا لأن يكون في مستوى مواجهة هذه التحديات. وجدير بالذكر أن التلازم بين القضاء والدفاع يفرض على الجهات المعنية تأهيلهما معا من خلال تكوين أساسي جيد في فترة التكوين والتدريب، وتوفير الظروف الملائمة لتكوين مستمر يستجيب لحاجيات جناحي العدالة، كما هو الشأن بالنسبة للدول المتقدمة، إذ أن القضاء القوي يحتاج إلى الدفاع القوي حتى يؤدي كل منهما الرسالة الملقاة على عاتقه، وأن هيبة الدولة بكاملها تستمد من هيبة السلطة القضائية، باعتبارها ملاذا للناس في ضمان حقوقهم وملاذ المظلومين في رفع الظلم عنهم، وأن هذه الصلة المتأصلة بين الجمهور والقضاء، وهذا الأمل في الوصول إلى الحق عن طريق القضاء، وهذه الثقة التامة في توزيع العدل بين الناس، وضع القضاء موضوع المهابة والقدسية، وجعل بابه مفتوحا للجميع يلجه كل راغب في التماس الحق مهما كان مركزه. وفي هذا الإطار فإنه يجب الاعتزاز بقضاة المملكة الشريفة عن اجتهاداتهم القضائية المتميزة التي تشكل تراثا قضائيا وعلميا رصينا، ونحن نصف الواقع لا نتزلف لأحد، ومرجعا عمليا لكل ممارس ومتتبع للمسار القضائي المغربي في استنباط الحلول المناسبة للقضايا التي يفرزها واقع المجتمع، ومرآة حقيقية للفكر النير والتأصيل المتحضر المنسجم مع غاية المشرع وروح العصر، مما يعكس حتما سمو ونبل وأخلاق الشرفاء والفضلاء في تقلد رسالة العدل لتحقيق العدالة بين الخصوم وإقناع الجميع بجودة أحكامهم وتكريس مصداقية السلطة القضائية واطمئنان المواطنين إليها وثقتهم فيها. وأشير بين قوسين للذين يريدون أن يتأكدوا مما قلت الآن: ما يقع في مصر الحبيبة اليوم، فإن السلطة التي ضمنت بقاء الدولة وضمنت ضمان عدم وقوع حرب أهلية بين الشعب المصري العظيم هو السلطة القضائية. كما أن تباين المواقف، هذا تشير الإشارة إلى هذا، كما أن تباين المواقف القضائية في بعض المسائل الخلافية لا يمكن اعتباره اضطرابا في الاجتهاد، وإنما هو تنوع في التأصيل والتفسير، والاجتهاد في الرأي والابتكار في التكوين المنفتح داخل مدارس فقه القضاء من أجل استكمال النقص أو استيضاح الغموض الذي يطال التشريع عن طريق إعمال ضوابط الاجتهاد وأدلة أصول الفقه الإسلامي والرقي بالاجتهاد القضائي المغربي من دوره التقليدي المتمثل في تحقيق التوازن الطبيعي بين أفراد المجتمع، إلى اعتباره أحد الدعائم الأساسية للتنمية الاقتصادية وجعله قريب